صباح الخير، صباح العافية متابعيني، شلونكم؟ جيت وياكم اليوم فيديو جديد. نبديه بالصلوات على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. هنا عندي كزبرة وحبة حلوة، كزبرة اللي مالت السنة الخضرة. هنا أنا خليتها بالخلاط، راح أخليها بالخلاط وأسوي وأطحنها وياكم، وهي أسوي حلاوة التمر وياكم، إن شاء الله تعجبكم. هنا مثل ما تشوفون شغلت الخلاط عليها. إن شاء الله تسوونها بنات وتعجبكن. هنا خلصت، راح أخليها هنا بنات. هاي شلون صارت قدامكن. حلاوة التمر هي من الطحين مالت التمن، طحين التمن الرز والحبة الحلوة والكزبرة والهيل. هذا هنا بنات عندي الطحين مال التمن، راح أخليه بالجدر وأول مرة نخله كلش زين مثل ما تشوفون. اللي يشوفنا بالصدفة يشترك بقناتي وتفعلوا لي ال like حبايبي، أهم شي ال like. هنا أنا خليته على النار، راح أسهيه كلش زين، أخليه لمن يصير أشقر، يعني يصير لونه أصفر، يرد أشقر يصير. بنات عينكن ميزانكن تطلع ريحته، تصير ريحة طيبة كلش. صراحة أسهيه كلش زين. هنا بنات صار لونه اللي اريده اني. هنا عندي كيسين التمر، مثل ما تشوفون خليهن بهاي الصينية. انا مخلية الدهن، دهن خليته على النار. راح خليت الكزبرة عليه. هنا أنا بنات أنا مخلية الدهن على النار مثل ما قلت لكم، راح أخليه هنا على التمور. هنا أنا الطحين همه خليته. راح أخلي الهيل، هذا الهيل خليته عليه، هيل وحبة حلوة كزبرة بنات، والطحين مال التمن أو الدهن، دهن اللي يعجبك، زبدة، دهن حور، زيت، عادي شي تخلن شي تحبن تخلن. هنا مثل ما تشوفن مرتب بيدي حتى ينعزل النوى وحده يطلع من التمر. هنا أنا أخذت لي نص ساعة، أقل نص ساعة. شلون صار؟ هنا بنات أنا عندي قالب، راح أخليه هذا النوع أسوي، خليه بالقالب، أسوي الشكل اللي أريده. أنا حبيت أخليه بالقالب أسوي. هاي هنا أنا مثل ما تشوفون. كيف كنت تشتريدن سوينا دائرات، سوينا بالقالب، سوينا مربعات. هاي شكله النهائي. إن شاء الله يعجبكن. مع ألف سلامة، فيديو آخر إن شاء الله. لا تنسونا باللايك والاشتراك حبايبي. باي.